ورحمة الله وبركاته. شلونكم؟ بخير. يوم طريقة كيف تعمل تلفزيون يتحرك. شرح كلش سريع لانه انا متاخر بالليل جاي اصور. فتحتاج الى lever و redstone repeater، اي بلوكة تريدها، و redstone torch، redstone repeater و redstone torch. تحتاج الى piston و redstone واي بلوكة تريدها. فاول شي نبدأ الشرح وبسم الله. فاول شي تجيب البلوكة تريدها، تحطها على بلوكتين، وتجيب ال redstone torch وتحطها على شكل داير ما دايرها. طبعا هذا انا اخترعته من نفسي، طبعا انا شايفه باليوتيوب، بس انا اللي صنعته من نفسي. فبتسوي هيجي، تحط على هذني هيجي. خل اعيد لكم: حط بلوكتين، حط عليهن داير ما دايرها ما عدا هنا وفوق redstone repeater، اقصد redstone torch. بعدين تجيب يسمونه redstone، تحط على هذا الشكل، تحط ورا وتجيب هذا ال lever وتسده. فراح ينسد هيك، راح يبقى هيك. تمده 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 وتشيل البلوكة وتحسب اي يعني قد المساحة اللي تريدها. فانا حخلي هاي المساحة اللي اريدنها، انتم بحسب شو بكيفكم هذا العرض. فإذا تسوون طول، تجون من جهة اليسار، هاي اليسار اللي من هناك، اللي هاي من هنا، هذا يجي من هنا، هذا من اليسار يا شباب. تجيب البستون وتحط على العلو اللي تريد. انا اريد على العلو ثلاث بلوكات، فسويت ثلاثة، حطيت ثلاثة بستون. فمن هاي الجهة هم، من جهة اليمين، تحط على تجي من هنا، تروح من هنا من هنا وتحطهم على شكل ثلاثة. انا اريد هذا الطول، فحيطلع لكم هيك الشكل. انا اريد هذا الطول، اريد هذا العرض. فتسوون هيجي، تسوون هيك، او اقصد غلط غلط غلط، لازم نحط لنا هنا هيجي خارج اللون، خارج اللون لازم هنا. فيعني فهمتوا؟ من هنا على اليسار يصير مقابل هاي اليمين، وعلى اليمين يصير مقابل هالجهة. فخلنا نكمل الشرح، خلينا نكمله. بعدين تحسب هم الطول، العرض اللي تريده. فأنا أريد أن هاي الجهة عرضها هم 5. طبعا هاي أو هاي ما لها شغل، مو إلا 5، حسب هاي. فأنا بتتجي على هاي الجهة في هذا الشكل. فيا شباب، نجي همنا نسوي العرض اللي نريده ونحط البلوكة موجه على هاي الجهة واللي هي جهة اليسار. فين فهمتم؟ تجي هيجي، وحدة اللي قدام، وحدة اللي يسار، وحدة هم على متوجهة على اليسار، هاي متوجهة على اليمين، هاي متوجهة للأمام، هاي للأمام، هاي لليمين متوجهة، هاي متوجهة لليسار. فنكمل. فهسه نجيب نصنع الواحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، نسوي على طول هذا نفسه. فهسه هنا تجي هنا، تجي هنا، هنا يا شباب، مو هنا، هنا تحط واحد، اثنين، ثلاثة، أو حسب شي الطول. أنا عندنا ثلاثة. فهسه راح أغطي هذه. فصار لنا صار هسه صار كملنا المرحلة الأولى ويا مرحلة البستنات. فيصير لك اللي على اليمين اللي قدام، واللي على اليسار على اليمين، واللي قدام على اليمين على اليسار، واللي لي قدام على اليسار لي إلك جاي إلك يجي. المهم هسه تجي على هاي الجهة هاي وتحط أي بلوكة تريد. أنا أريد مثلا راح أجيب أنا بلوكة الحشيش وأحطنا على هذا الشكل وكأنه أفلام كرتون. وهذا هنا هيجي، هاي هيجي هيجي، وهنا نريد ان هذا البلوكة وهيجي وهيجي، فيطلع لك الشكل. انا اريد هيجي، فيطلع لك هيجي، فيطلع لك اي شي تريد. انا اريد هيك، فخليه بالملخبط هيجي، فخلي اي شي اي شي اي شي. فانا حخلي اي شي، بعد انتم كيفكم شو تريد تخلونه يا شباب. انا اريد اخليه هيك مرعبل مرعبل، إيه. جدا مرعبل. باعوا شباب، رعبلته، شوفوا مخبط يعني. طيب اي شي تريد، اي شكل. انا اريد هذا الشكل. فيطلع لك مكعب جوا، هذا المكعب مال تجي تسوي جوا تسوي، بعد انا ما يشتغل هذا المكعب، هاي الفراغ هناك الشي ما تسوي به، هذا ما له فايدة. بتجي هنا أنا تحط بلوكتين وبلوكة على البست، هنا تحط بلوكتين وبلوكة على كل البستنات، بلوكتين وبلوكة. شوفوا يا شباب، هنا بلوكتين وبلوكة يا شباب، بلوكتين بلوكة. فيكون خلصنا نصف الشرح. فهسه تشيل هذا ال redstone وتمد ال redstone من هاي الجهة. وتحط وتجيبه على البستون وتجيب هاي هنا فينفتح كل البستون. اذا يعني حسيت راح ينقطع الاتصال، فجيب ال redstone torch وحطه. فتكمل، خلينا نكمل. تجيب وحدة هنا وهنا. طبعا هذا ما راح ينفتح لكم اللي وراه الا تفتح اللي مقابيله، فيعني لازم واحد واحد يفتحه، فهذا ما راح ينفتح، لازم الا ينفتح المقابيله. فالفتح هذا، فهسه لازم نفتح هذا يا شباب، فلازم نفتحه، لازم نجيب نمده، نحطه هنا، نفتحه، نجيب واحدة هنا ونمده هيك فانفتح. فنشيل هذني ما نحتاجهن. بتجيب هذا تمده هيك بهاي الطريقة وتمده هيك وهيك وهيك. لا والله انقطع الاتصال، حط بعد وحدة فصار لك. فهسه احنا تممنا كملنا كملنا كملنا. فهسه نشيل هذا. فهسه شنو على كل ما عليك انك تشيل هذا، تجي تسده، فهسه تجي تفتحه راح ينفتح لك. شوف هذا اللي انتم سويتوه بعد شباب، بعد شباب، شلون مثل التلفزيون. فهاي هسه احنا نطلع لكم، هسه احنا مكملين يا شباب. فتجيب البلوكات، اي بلوكات تريدها، وتسده من الجوانب على مود لا يطلع شكلها فاول. فهسدنا هذا، فيلا فيا شباب، شوفوا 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 سوينا فيلم، خلاص فيلم، خلاص فيلم يا شباب. سوينا تلفزيون ويتحرك، طبعا صوت ضجيج ادري عادي. شباب يتحرك يتحرك يتحرك، يطلع لك انواع البلوكات. فشوفوا شلون يعمل، wow wow. طبعا شرح بسيط. شوف شباب، شوف شلون يعمل، شوفوا شوفوا. وهذا انا اخترعته والله، يلا يعني انا صح شايفه باليوتيوب، بس يعني ما مسوين طريقة صنعة، بس مخلي رابط تحميل العالم، فانا جيت تعلمت وسويته من وحدي. فشباب لا تنسوا ال like و subscribe و comment و share واشتركوا بقناتي. وطبعا راح نلعب Clash Royale ويا اصدقائنا بال server. فاسم القبيلة مالتنا ويا محمد التميمي، هو واحد باليوتيوب بقناته، ما احط رابط قناته. فيلا bye.